السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الدرس ديال دو روبير دون لو بلان ديال 3 اني كوليج. كتسمعوا بزاف في هذا الدرس هذا ان روبير اورتونورمي. اشنو كيعني بعدا ان روبير اورتونورمي؟ ان روبير بوحدو هو على هذا الشكل هذا. باغ اكزومبل هذا سي ان روبير. الا كان هنايا اونغل دروا كيتسمى روبير اورتوغونال. مثلا هذه هي التدريج، هذه هي اي وهنا جي. ديك لا ديستونس باش غادي هنا ماشي هي هذه. هذا روبير اورتوغونال. روبير اورتونورمي خصو يكون بيربونديكولار وتكون هاد لا ديستونس هذه هي دونك اي ايكالا جي ايكالا 1. دونك هذا هو لو روبير اورتونورمي. باش تجاوزوا هاد القضيه هذه غير باش تفهموا اش كيعني. دابا غندوزو باش نحددو كيكون عندنا نامبورط كيل بوين على هاد الروبير هذا. كيكون عندي لي كوردوني ديالو، واحد لو بلون هذا، واحد لو بوين هنايا باغ اكزومبل عنده لابسيس ديالو، عنده لوردوني ديالو اكس ايغريك. دونك لابسيس هو هذا لاكس دي زابسيس، هذا لاكس دي زوردوني. وباش تفكروا راه ايغريك كيما كيبان لك ايغريك واقف، هذا هو لاكس دي زيغريك. ولكن واحد القضيه خصكم تعرفوها، ان كيما الترتيب بالفرنسي اكس كيسبق ايغريك، دونك راه كنجيو اون فرونسي اكس هنا ايغريك هنا، حيت كاين لي زيراف اللي كيتخربقوا لهم لي زابسيس. بعد ما عرفنا لي زابسيس لي كوردوني ديال ان بوين، لي كوردوني سو سون لي زيكس ايغريك، غنمشيو دابا باش نعرفوا لي كوردوني دان فيكتور. كوردوني دان فيكتور. إلا عندي ان فيكتور كيلكونك هنا، لابسيس ديالو هو هذا ولوردوني ديالو هو هذا. إذن ها لابسيس ها لوردوني. باش نلقى لابسيس كناخد مثلا هذه هي ا بي، كناخد لابسيس ديال بي وكنحيد منه لابسيس ديال ا باش نحسب من هنا لهنا. إذن ا بي سوا ا ان بوين دي كوردوني اكس ا ايغريك ا، بي اكس بي ايغريك بي. كاينين دي زيرير عاوتاني باقي عندهم مشكل هنا، كيشوفوا هاد اكس بي كيعرفوا يقولوا ما عرفتش اشنو هادشي. راه غير باش ما نكتبوا الا درنا اكس يعني اكس بحال كتقول بلي لي كوردوني ديال ا بحال ديال بي. دونك الشاش كنقولوا بلي هاد لابسيس ديال ا لابسيس ايكال لوردوني ديال ا، لابسيس ديال بي لوردوني ديال بي، اوفسول بي اورتو بي. عندي لي بوين ا اي بي، بغيت لي كوردوني ديال لو فيكتور ا بي. لي كوردوني ديال ا بي ما كنقولوش ا بي ايكال، يعني ماشي انت الا واقف هنا غنقول لك راه كتساوي هاد البلاصه هادي، راه انت واقف هنا ماشي كتساوي هنا. اذا ما كنديروش ايكال، كنديرو ا بي اكس بي موان اكس ا. علاش كنديرو اكس بي موان اكس ا؟ ايغريك بي موان ايغريك ا، حيت كنبداو بهذا كنحيدو منو هذا. دونك اللي كاين هنا اكس بي موان اكس ا. الى عندي باغ اكزومبل بي ا، قال لك الفيكتور بي ا، هنا غدير اكس ا موان اكس بي. دونك ما عندك اون افي با لو دروا باش تشانجي لي كيما بغيتي. ايغريك ا موان ايغريك بي، لي زابسيس هنا لوردوني هنا. اكزومبل الى عندي مثلا ان بوين ا ابور كوردوني 2 3 بي ولا سي ابور كوردوني 0 موان 2. بغيت مثلا لي كوردوني ديال سي ا ولا ا سي، اشنو هما؟ كنكتبو بعدا لا ريغل شنو هي؟ اكس سي موان اكس ا، ايغريك سي موان ايغريك ا. اكس سي هي لابسيس ديال سي 0 موان اكس ا 2، ايغريك سي موان 2 موان هذا ديال لا ريغل موان ايغريك ا سي 3. دونك لي كوردوني ديال ا سي شنو هما؟ 0 موان 2. كاينين بزاف دي زيليف مازال كيسحاب ليهم واش 0 موان 2 هي 2. 0 il ne change pas, il ne change rien في l'addition et la soustraction.
ملي كنزيدو صفر لشي حاجه راه كيبقى نفس العدد، ولا نقصنا منه كيبقى. دونك 0 موان 2 هي موان 2. تماركاو عليك جوج نتا وما ماركيتي والو راك خاسر بجوج. دونك موان 2 موان 2 موان 3 هي موان 5، لان بزاف ديال لي زيلاف كيحفظوا لا ريغل، كيحط لا ريغل هي ملي كيجي هنا كيغلط. شكون اللي كيخرج عليه؟ كيخرج عليه لي زوبيراسيون سور لي نومبر. خسرتي تماركاو عليك جوج في لالي، خسرتي بثلاثه في الرجوع، انت خاسر بخمسه. دونك موان 5. بغيت ناخذ نفس، ولكن غندير دابا سي ا. الا طلبوا منك مثلا لي كوردوني ديال سي ا، هنا كنديروا اكس ا موان اكس سي y ا موان y سي. اش كنديروا؟ كنجي عاوتاني جو رومبلاس لابسيس دو ا باغ 2. علاش درت هادي؟ وردوا معايا البال. موان هادي ديال لا غير اكس سي هو 0، شي مشكل هنا. y a هي 3 موان y سي هي موان 2. ردوا البال هنا، موان 2 مع هاد موان هادي غتولي بلوس 2. دونك اتونسيون. دونك les coordonnées ديال السي ا سون 2 moins 0 2 3 plus 2 سي 5. دونك هي 2 و 5. هادو هما لي كوردوني ديال لو فيكتور سي ا. في هذا الدرس كامل غنبقاو خدامين في ان غوبير اورتونومي. قلنا دو فيكتور ايغو. في الدرس السابق ديال لي فيكتور قلنا كيعطيونا ان بارالوغرام. حتى في هذا الدرس هذا غير ملي كنخدموا بلي كوردوني دو فيكتور ايغو، جوج المتجهات كيكونوا متساويين، سيلزون لي ميم كوردوني، يكونوا عندهم نفس الاحداثيات، نفس الافصول ونفس الارتو. اشنو كيعني هذا؟ غنكتب لا بروبريتي قبل ما ندير اكزومبل. propriété. Donc deux vecteurs égaux sont égaux s'ils ont les mêmes coordonnées. Par exemple, عندنا مثلا ا. اش غيبقاو يطرحوا عليك في اكزارسيس، وشوفوا معايا شنو غادي ندير. غيقول لك ا لي كوردوني ديالها ا 2 1 2 بي لي كوردوني ديالها سي 2 موان 1 سي لي كوردوني ديالها 3 0. اشنا هي لا كيسيون هنايا؟ غيقول لك déterminer les coordonnées de t telles que. Donc déterminer les coordonnées de t telles que AB égale à DC. عطاك هاد لي دوني قال لك بلي ا بي ايكال دي سي، انت حدد لي كوردوني ديال دي. انت شنو غتقول في راسك؟ غتقول مادام ان عطاني لي دو فيكتور ايكو دونك غيكون عندهم لي ميم كوردوني. لي ميم كوردوني شنو كيعني؟ عندنا لابسيس ديال ا بي هو لابسيس ديال دي سي، والاوردوني ديال ا بي هو الاوردوني ديال دي سي، الاوفسول ديال ا بي هو الاوفسول ديال دي سي، والاورتوب ديال ا بي هو الاورتوب ديال دي سي. شنو هو الاوفسول ديال ا بي؟ دابا لي زيراب هنا كيتخربقوا. شنو هو لو كتقول لها شنو هو لابسيس ديال ا بي؟ كيقول لك ما كاينش، كاين غير ديال ا و بي. وراه درنا حنا في قبل من هاد الفقره هادي لي كوردوني ديال ا بي شنو هما اكس بي موان اكس ا. دونك ملي كتقول لي لي كوردوني ديال ا بي لابسيس ديالها هو اكس بي موان اكس ا، اكس بي موان اكس ا. لوردوني ديالها هو ايكغيك بي. كنحاولوا نخدموا بزاف بلي زيكواسيون سميتو، خص تكون ضابط لي زيكواسيون اللي درنا في الاول ديال الدوره الثانيه باش نخدموا هنايا، لان كيكون عندي انا اون انكوني والاخرين كيكونوا اعداد معلومه. دونك هنا عندي قلنا لابسيس ديال ا بي هو لابسيس ديال دي سي. اشنا هو لابسيس ديال دي سي؟ اكس سي موان اكس دي. دونك هذا وعندنا
YB moins YA, Y égale à YC moins YD. يلا نكتب دابا بأن l'abscisse ديال AB هو l'abscisse ديال CD ديال DC باردون ولا l'ordonnée ديال AB هو l'ordonnée ديال DC. غنعوض دابا. كاين اللي كيشوف هادشي كيتخلع. إكس بي شنو هو؟ ها إكس بي ها إكغيك بي ها إكس سي ها إكغيك سي ها إكس أ ها إكغيك أ. دونك إكس بي هو 2 moins إكس أ هي 1 إكس سي هي 3 إكس دي مكاينش. هو علاش كنقلبو كنمشي نحل هاد ليكواسيون بحال دوك ليكواسيون اللي كنحلو. هذا هو المجهول إكس دي. لابسيس ديال دي ما درناش إكس حيت خصنا نحددو واش لابسيس ديال بي ولا سي ولا دي. 2 moins 1 هي 1 3 égale 3 moins إكس دي. دونك انا باش نتخلص من هاد الموان هادي غنجري على إكس دي من هنا نجيبها لدارها هنا غتولي بليس إكس دي 3 1 غترجع لهنا غتولي موان 1. دونك إكس دي إيكالا 2 3 موان 1 2. هنا لقيت لابسيس ديال دي بقى ليا لوردوني باش تولي حتى هي بحالها بحال هادو ميبقاش فيها الحال. ندير ليها لابسيس ديالها ولوردوني ديالها. غنمشي عاوتاني باش نلقى الأورتوب نخدم بهادي لا ميم شوز عاوتاني. إكغيك بي هي موان 1 إكغيك أ هي 2 إكغيك سي هي 0 موان إكغيك دي موان 1 موان 2 هي موان 3. خسرتي بواحد في لالي وجوج في الرتوب. 0 موان إكغيك دي هي موان إكغيك دي حيت 0 ما يبدلك حتى شي حاجة. غنجيب هاد موان إكغيك دي لهنا غتولي إكغيك دي. غدي موان 3 لهنا غتولي 3. إذا لوردوني ديال دي هو 3. هنا لقيت لي كوردوني ديال دي. يقدر عاوتاني يعطيك ديال بي و سي و دي ولي تلقى. المهم ان لي كوردوني لي فيكتور ايكوال عطاهم يعني عندهم لي ميم كوردوني. ولي كوردوني ديال ا بي هي اكس بي موان اكس ا يكريك بي موان يكريك ا. كندير دو زيكواسيون وكنحل هاد لي زيكواسيون وكنلقى داك لانكوني اون انكوني اللي خاصني. غندير لي كوردوني ديال لو ميليو ونشوفوا مختلف لي الاسئله لي ديفيرون كيسيون اللي ممكن نطرحها لك في هاد الصدد هذا. قلنا بلي لي كوردوني ديال الميليو هما لي كوردوني ديال على حسب دان سيغمون سوا ا بي ولا سي دي ولا الا كان مثلا ا بي لو ميليو ديالو هو اي. دونك سوا ناخذ مثلا ا اكس ا يكريك ا اي بي اكس بي يكريك بي. دونك لابسيس دو بي اكس بي لوردوني ديالها هو يكريك بي. Les coordonnées du point I par exemple, نسميو I ولكن نقولو milieu de A B sont donc شنو هما les coordonnées ديالو هو XA plus XB sur 2 YB plus YA sur 2. بزاف منكم غيشوفوا بانني قلبتهم. هنا ما قلبتش هنا قلبت في البلوس ما عندناش ان بروبليم. علاش في لي كوردوني ديال الفيكتور كنقولوا خصنا نصدقوا هذاك الاخراني على هذاك. علاش؟ حيت عندنا موان ملي كيكون عندنا مثلا واحد ناقص جوج ماشي هي جوج ناقص واحد. هادو ماشي بحال يعني الا قلبتيهم كيتغير لو ريزولطا. ولكن الا قلت لك مثلا 1 بلس 2 راه بحالها بحال 2 بلس 1 يعني واخا نقلبهم كيبقى لو ميم ريزولطا. لا ميم شوز هنا سواء درتي اكس ا بلس اكس بي ولا اكس بي بلس اكس ا راه كلهم غيعطيوك نتيجه صحيحه. دونك اكس ا حتى على ديمونستراسيون ديال هذه اللي بغاها راه نقدروا نديروها باستعمال المتجهات. دونك ا اي ايكال اي بي وفي الاخر غنلقاو بلي راه لي كوردوني هما اكس ا بلس اكس بي سور 2 يكريك ا بلس يكريك بي سور 2. ولكن بزاف لي زيليف عاوتاني كيعرفوا هذا الشيء وحتى الا عطيتيه ليكزومبل الا عطيتيه كيسيون غيخرجها. الا قلنا مثلا غناخذ اكزومبل 1 سوا ناخذ مثلا ناخذ ا 2 موان 1 وناخذ بي موان 2 3.
وبغينا لي كوردوني ديال اي ميليو دو ا بي. دونك لي كوردوني ديال اشنا هما؟ تقدر دير هاد الطريقه كما كنديرو في الفيكتور وتعوض ومن بعد تخرج. تقدر دير اكس اي حيت شنو هما لي كوردوني ديال اي؟ هما اكس اي حتى هو ايكغيك اي بحال هادو اكس ا اكس بي. اكس اي اشنا هو؟ هو هذا هو لابسيس ديال اي اكس ا بلس اكس بي سور 2 اكس ا بلس اكس بي سور 2 ايكغيك اي ايكال ا ايكغيك ا بلس ايكغيك بي سور 2. كاين اللي غيدير هاد الطريقه، كاين اللي غيدير هاد الجنيد بين قوسين ويبقى غادي، كلهم كيعطيوك نتيجه صحيحه. اكس اي ايكال توجور لي زيكواسيون اكس ا 2 اكس بي موان 2 ديفيزي بار 2 ايكال 2 بلس موان 2. خسرتي بجوج وربحتي بجوج تعادل. دونك 0 سيغ 2 هي 0. اي عدد 0 كنقسمو على اي عدد من غير 0 كيعطينا 0. دونك شنو هو هذا؟ لقيت دابا لابسيس ديال اي هو 0. بقى ليا لوردوني y a moins 1 y b 3 divisé par 2 moins 1 plus 3. خسرتي بواحد في الالي وربحتي بثلاثه في الروتور، يعني ربحتي بجوج هي 2 divisé par 2 égale à 1. دونك لوردوني ديال اي هو 1. ولكن البروبليم هنايا هو ملي كيبدا يخربق لك في الاسئله وكيبقى الجواب هو يعني مثلا غناخذ اكزامبل 2 ديفيرونت كيسيون اللي ممكن تلقاهم. يقدر مثلا يقول لك لي كوردوني ديال ا نخليهم هادو 2 موان 1 ويقول لك مثلا لي كوردوني ديال اي عطاهم لك 0. شوف واش كيوقع. عطاك ديال ا وعطاك ديال الميليو ويقول لك جبد ليا ديال بي. هنا لي زيلاف كيقول لك شنو غندير وانا كنعرف غير هادي، راه هادي باللي غنستعمل غير هي كتولي ايكواسيون. يقدر يعطيك هذا وتجبد هادو، المهم انت كتعوض وفي الاخر كيبقى لك لانكوني. هذاك لانكوني هو اللي كتقلب عليه باستعمال لي تكنيك اللي قرينا في لي زيكواسيون وكنخرجوا داكشي اللي قلنا في المعادلات هو اللي كنقدمو هنا. مثلا هنا غيقول لك ديتيرميني les coordonnées de P telles que et milieu de AB. واش تبدلت شي حاجه من هنا لهنا؟ ما تبدلش حتى حاجه، حيت اي بقى هو ميليو دو ا بي وحتى هنا اي ميليو دو ا بي. شنو اللي تبدل؟ ان عطاونا هنا لي كوردوني ديال اي وحنا غنجبدو بي. واش غتبدل القاعده؟ ما غاديش تبدل. هذا الشيء باش غادي نعاود نخدم غندير عاوتاني اكس اي حيت اي هو الميليو. دونك اكس اي ايكال اكس ا بلس اكس بي سور 2 y i ايكال y a بلس y b سور 2. ما غيرش حتى شي حاجه. فين غيولي التغيير؟ هو في الغومبلاسمون. ملي دابا اكس اي ما خصانيش كاينه هي 0 دونك بلاصتها غنحط 0. اكس ا هي 2 اكس بي ما عنديش ديفيزي بار 2. هنا ولات عندي ايكواسيون فيها لانكوني هو اكس بي. اشنو غادي ندير هنا؟ 0 راه هي 0 ديفيزي بار 2. ها باش تعرفوا كاين اللي غايقول لك واه كي درتي تدخلتي ديك جوج وكانت غير 0 ديفيزي بار 2 راه هي 0. غير باش نوصل لكم باللي راه 0 ايكال دونك 0 غيبقى لنا ايكال 2 بلس اكس بي. غنحول هاد الجوج لهنا غتولي موان 2 ايكال اكس بي. دونك لي كوردوني ديال بي شنو هما؟ هي موان 2 ها هي. لوردوني عاوتاني ايكغيك اي حيت دابا هذا اكزومبل بوحدو وهذا بوحدو. هادي كيسيون وهادي كيسيون ولكن كيخلقونيها في الطريقه ديال الطرح ديال السؤال. اكس ايكغيك اي هي 1 ايكغيك ا موان 1 ايكغيك بي ما عرفتوش ديفيزي بار 2. هنا خصني ندير لو ميم دينوميناتور داكشي اللي قرينا في ليزيكواسيون. دونك غيولي عندي 2 غنوحد المقام ايكال موان 1 بلس ايكغيك بي سير 2. دونك غندير لو ميم دينوميناتور نفس المقام دونك 2 ايكال موان 1
بلس إيكغيك بي. غنرجع موان زان لهنا غتولي بلس أن إيكال إيكغيك بي. دونك إيكغيك بي إيكال 3. ها هي لي كوردوني ديال بي هو موان 2 3. إذا هادشي اللي خصكم تعرفوا. وغندير واحد ليكزومبل آخر اللي غيطرح ليك واحد السؤال آخر بطريقة أخرى وغيبقى نفس الجواب. دونك غنخلي عاوتاني لي ميم كوردوني وغادي نخربقكم عاوتاني في السؤال. غنحط عاوتاني اللي عندها شحال كان عندها. دونك كان عندها 2 موان 1. دونك سوا 2 موان 1 باش تعرفوا ان في الاخير لا شيء اي تغيير، غير حنا ما كنفهموش الاسئله مزيان. 2 موان 1 غنعطيكم بي اللي هي موان 2 3 وغنطرح لا كيسيون بصيغه اخرى سوا دونك ديتيرميني ولا سوا بي لو سيميتريك. حنا دخلنا في المشاكل. شدنا لشي سيميتريك. Le symétrique de A par rapport à I. Ça signifie quoi? On va déterminer le coordonnée de I. هنا خصنا نعرفوا لا سيميتري سونترال. اشنو كيعني ان البي سيميتريك دو A par rapport à I. ها بي ها A par rapport à I خصها تكون الوسط ديال الطريق. انت في A الدار كون في بي الوسط هو I par rapport à I. هاد الجمله الا فهمتيها انت واخا تكون عارف لي كوردوني ديال الميليو، الا ما عرفتيش باللي هادي كتعني ان اي ميليو دو ا بي، حيت ها بي ها ا سيميتريك دو بي بارابور ا اي سينيفي كو اي اي لو ميليو دو ا بي. اذا الا قلتي هادي دونك اي ميليو دو ا بي، وملي غتقول اي ميليو دو ا بي كيعني ان اكس اي ايكال اكس ا بلس اكس بي سيغ 2 يكريك اي ايكال يكريك ا بلس يكريك بي سيغ 2. وفي الاخر عاوتاني غتلقى لي كوردوني ديال اي وهما هادوك اللي خرجوا لينا. غير دابا انا غنبدل لي كوردوني باش نحاولوا نتعلموا مزيان. غندير مثلا هنايا موان 2 1 وهنا غندير موان 2 3 سيغ 2. Par exemple, غندخل لي نومبر اخرين. دونك لا ميم شوز القاعده هي ايكال اشنو خاصني اكس اي. دونك هو لا نكوني اكس ا موان 2 اكس بي 2 ديفيزي بار 2 ايكال موان 2 بلس 2 ماشي هي موان 4 خصها بجوج وربحتي بجوج هي التعادل. دونك هي 0 سيغ 2 هي 0. يكريك اي ايكال يكريك ا 1 plus 3 sur 2 YB divisé par 2. عاوتاني لي زيلاف هنا كيحصلوا كنوحدوا المقام الفوق. هنا غتولي عندي 2 sur 2 pardon 2 sur 2 plus 3 sur 2 divisé par 2 égale 2 sur 2 plus 3 sur 2 هي 5 sur 2 5 sur 2 divisé par 2 هي هنا كنرجعو داكشي كامل اللي قرينا خارج عددين. هو البروميي في لانفيرس لو برودوي ديال لو بروميي نومبر في لانفيرس ديال لو دوزيام. اشنا هو لو دوزيام نومبر؟ هو جوج. لانفيرس ديالو هو ان دومي حيت جوج هي جوج على واحد. الا قلبتيها كتولي واحد على جوج. دونك العدد الاول هو 5 على جوج. غنكتبها هنايا باش توضح لكم مزيان. دونك 5 sur 2 divisé par 2. لو بروميي نومبر هو 5 sur 2 العدد الاول في المقلوب ديال 2 حيت هاد 2 هي جوج على واحد على جوج ايكال 5 sur 4. دونك لي كوردوني ديال اي شنو هما 0 و 5 sur 4. وماشي ضروري باش تحسبوا هاد 5 sur 4 شحال كتساوي. دائما دون ان روبير اورتونورمي بغينا نحسبوا لا ديستونس. دونك درنا في لي فيديو بريسيدون calcul les coordonnées d'un vecteur d'un milieu. دابا غنديرو لا ديستونس. لا ديستونس غنوريكم بعدا الطريقه باش كنجبدوها وعاد ديك الساعه نخدموا بالخاصيه اللي غنبقاو خدامين بها. اذا على يدي دو تيوريم دو بيتاغور الا بغينا هاد لا ديستونس ا بي. دونك غنكمل باش ندير ان تريونغل ريكتونغل واحد المثلث قائم بالزاويه. نسمي هاد البوان مثلا نسميه
ولا نخليه بلا ما نسميه حتى حاجه. دونك d'après le théorème de Pythagore هاد لا ديستونس هادي او كاري بليس هاد لا ديستونس او كاري كتعطينا ا بي او كاري، حيت ا بي هو الوتر هو ليبوتينيوز. دونك ا بي او كاري، دونك غنقص هذا ا بي او كاري ايكال هاد لا ديستونس شنو هي؟ شنو هو هذا؟ هو اكس بي، لابسيس ديال بي، وهذا هو لابسيس ديال ا. دونك الا بغيت هاد لا ديستونس هي هادي، دونك هي اكس بي موان هاد لا ديستونس اللي هي اكس ا. دونك اكس بي موان اكس ا، ولكن بيثاغور كنديرو لا ديستونس او كاري، دونك غندير او كاري بليس هاد لا ديستونس عاوتاني شنو هي؟ هذا ايكغيك بي، هذا ايكغيك ا. دونك هاد لا ديستونس هي هادي، هي ايكغيك بي موان ايكغيك ا au carré. Et comme la distance est positive حيت المسافة موجبة، دونك نقدر ندخل هنا الجذر وهنا الجذر باش نحيد هاد الأسين هنا. دونك غيبقى ليا ا بي إيكال راسين دو إكس بي موان إكس ا أو كاري بلوس إيكغيك بي موان إيكغيك ا أو كاري. دونك هادي هي لا ريغل ديال لا ديستونس اونتر دو بوان. دونك باردون ماشي لا فالور ابسولي هادي. إذا هذه هي كيفاش كنحسبوا المسافة. دونك نتوما هاد المسافة في حالة تنسات عليك من الأحسن تعرف هاد الشيء، أما العلاقة هي هادي باش كنخدموا دائما. غير الإشارة هنا إكس بي موان إكس أ واخا تقلبهم، علاش؟ غنقول لكم علاش. حيت إلا عندي أ موان دو قلنا ماشي هي دو موان زون، هادو متساوينش. يعني في لي كوردوني ديال الفيكتور قلنا راه ضروري نديرو هذاك الاخراني كنحيدو منه الاول، ولكن هنا علاش قلت لكم بحال بحال؟ حيت الا درت هذه او كاري غتعطيني موان زان او كاري هي ان، وهذه او كاري غتعطيني ان. دونك ملي كيكون عندي او كاري كيكون لو نومبر بحال لوبوزي ديالو، يعني كيعطيونا لو ميم ريزولطا. دونك حتى هنا الا درتي اكس ا موان اكس بي حيت كاين او كاري غتعطيك نفس النتيجه. غنمشيو ناخدو امثله باش نفهمو مزيان هادشي اللي كنقول. دونك الا عندي باغ اكزومبل، دونك اكزومبل 1 الا خدينا مثلا لي كوردوني ديال ا هي 2 5 بي 0 3 sur 2. بغينا نحسبو لا ديستونس ا بي. لا ديستونس ا بي دونك قلنا لا ريغل شنو هي راسين x b moins x a au carré plus y b moins y a au carré. وبزاف ديال لي زيليب مازال كيخلعوا مع هاد لي ليتر. راه اكس بي ا كنقول بلي لابسيس ديال بي ولابسيس ديال ا، y بي لوردوني ديال بي ولوردوني ديال ا، الارتوب والافصول. دابا جو رومبلاس اكس بي بار، donc بلاص اكس بي غادي ندير 0 موان اكس ا هي 2 au carré plus 3 sur 2 moins 5 au carré. هنا كاين دي زيليف اللي كيقول لك نديرو ايدونتيتي روماركابل، صحيح، ولكن ما نحتاجوش حنا ايدونتيتي روماركابل. 0 موان 2 شحال هي؟ موان 2 حيت خسرتي بجوج، تماركاو عليك جوج نتا ما ماركيتي والو يعني خاسر بجوج. هي موان 2 12 au carré plus 3 sur 2 moins 5. هنا خصنا نديرو لو ميم دينوميناتور، نوحدو المقام. دونك غتعطيني plus 3 sur 2 moins 10 sur 2. دونك حيت 5 على sur 1 غنضربو في جوج الفوق وجوج لتحت غتولي 10 sur 2 au carré. وندير الغاسين ايكال. هنا كاينين دي زيلاف اللي كيديرو موان 4 حيت كيقول 2 او كاري هي 4 مع موان لا، موان 2 او كاري، موان 2 او كاري راه هي موان 2 في موان 2 وموان فوا موان كيعطينا بليس. دونك هادشي اش قلنا في لي بويسونس الا كان ليكسبوزون امبير ملي كيكون اس زوجي راه كتولي النتيجه موجبه، سواء كان هنا زائد ولا كان ناقص. دونك غتولي 4 ماشي موان 4 بليس
هنا le même dénominateur je le garde. 3 moins 10 هي moins 7 au carré. حيت عاوتاني هنا تماركاو عليك 10 خسرتي واحد الحاجه ب 10 دراهم وبعتيها ب 3 دراهم يعني مشات لك 7 ديال الدراهم. ايكال racine de 4 plus 49 sur 4. اتونسيون هنا راه 7 و2 ماشي هي 14 هي 49 هي 7 في 7 وموان كيمشي كتبقى لنا 2 لا بويسونس 2 هي 4. غنديرو عاوتاني هنا لو ميم دينوميناتور. غادي عطينا racine de 4 ما يمكنش هنا نفرقو حيت عندنا بليس غنضربو في 4 الفوق و 4 لتحت هي 16. 16 زائد 49 هي 58 دونك 59 68 باردون 68 ديفيزي باغ 4. نتمنى ما نكونش غلطت في الحساب. و 68 ديفيزي باغ 4 68 ديفيزي باغ 2 هي 32 ديفيزي باغ 2 هي 17. دونك 68 قسمنا على 4 كنقسم على جوج كتعطيني 34 كنعاود نقسم على جوج كتعطيني 17. دونك هي راسين دو 17 يعني 68 على 4 غتعطيني كلها 17. غناخد اكزامبل اخر باش ما كنزيدو لي زيكزامبل باش ما كنفهمو مزيان. كيقول لك مثلا ا لي كوردوني ديالها هي -2 -6 وعندنا سي لي كوردوني ديالها -3 2. بغينا نحسبو عاوتاني لا ديستونس ا سي. لا ديستونس ا سي دونك لا ميم شوز هي اكس سي موان اكس ا او كاري بلس y سي موان y ا au carré égal donc x c هي موان 3. علاش درت هاد ليكزومبل هادي باش نوضح لكم مجموعه من الامور. موان 3 موان هاد موان هذا اكس ا. اكس ا هي موان 2 ملي غتلاقى مع هاد الموان هادي غتولي بلس 2 دونك ردوا البال لهاد الامور هادو بلس 2 au carré بلس y سي هي 2 موان عاوتاني مع موان 6 هي كاين اللي كيدير هكا. دابا كاين اللي كيدير الجواب ديالو هكا كيسحب هو راه فاهم عارف بلي راه عنده موان و موان 6 ولكن فين كاين ليغور يعني كاين دي اخطاء اللي كنرتكبوهم وحنا ما حاسينش بلي راه ارتكبنا دوك الاخطاء. ملي دابا يجي شي واحد يقرا هادي كدير موان 6 او كاري يعني هاد او كاري اش كيعني هاد كيحكم غير في موان 6. اذا شكون اللي خلاها تكون غلطه حيت هاد القوس اللي حليت هنايا خصني نسدو هنا باش ندخل كلشي او كاري ديك الساعه غتكون هادي صحيحه. اما هي الا درتي موان 6 راه صحيحه حيت موان 6 راه هي بليس 6 ايكال غتعطينا غاسين موان 3 بلس 2 تماركاو عليك 3 ماركيتي جوج يعني خاصك بواحد موان 1 او كاري بلس 2 بلس 6 هي 8 او كاري ايكال دونك غنكمل هنا موان 1 او كاري قلنا هي 1 حيت واحد وسيدنا كيبقى واحد بلس 64 هي 65 دونك هي راسين دو 65. دونك غندير واحد التمرين تطبيقي باش نعرفو فين بزاف كنستعملو هاد لي ديستونس. باردون هنا راه عندنا 65 ماشي 68 racine de 65 sur 4 وغتبقى هكاك racine de 65 sur 4. هادي راه ديال هنا باش ما تخلطوش. دابا مثلا فين غنخدمو هاد لي ديستونس بحال دابا هنا عطانا لي كوردوني ديال ا و بي و سي. اشنو هما الكيسيون اللي كيقول لك ديتيرميني لا ناتور دو تريونغل ا بي سي. مثلا مثلث باش تعرف المثلث واش ايزوسيل ولا ايكولاتيرال ولا واش مثلث قائم الزاويه ولا غير قائم الزاويه ولا متساوي الساقين ولا متساوي الاضلاع. خصك تحسب المسافه ا بي و بي سي و ا سي. هنا غنطبقوا هاد الخاصيه هادي دونك غنديرو ا بي égal donc racine de xb moins xa donc xb هي moins 2 moins xa هي 1 au carré plus yb 3 moins ya 2 au carré égal donc moins 2 moins 1
هي moins 3 au carré هي 9 plus 1 égale à racine de 10. كنجي عاوتاني نحسب بي سي، غنحسبهم كاملين. بي سي إيكال وكنردو البال باش متخلطوش لي كوردوني. بي سي دونك موان 1 موان 2 هي بلس 2 au carré plus C 6 moins 3 y 6 moins y b au carré إيكال racine. دونك موان 1 بلس 2 هي 1، تبارك عليك واحد ونتا ماركيتي جوج يعني ربحتي بواحد au carré هي 1. 6 moins 3 هي 3 au carré هي 9 ماشي هي 6 هي racine de 10. AC égale à racine A مع C. Donc xc moins xa moins 1 au carré plus 6 moins 2 au carré. Donc égale à racine moins 1 هي moins 2 خسرتي بواحد في الالي وخسرتي بواحد في الرجوع هي moins 2 au carré هي 4 plus هنا 4 au carré هي 16 égale à racine de 20. دونك اغلبيه ديال لي زيلاف لا ماجوريتي ديال لي زيلاف كيشوفوا racine de 10 racine de 10 كيلقاو بلي ا بي ايكال بي سي كيقول لك سي لو تريونغلي ايزوسيل وكيمشي. ولكن ما تنساوش بلي راه كاين دي ريكتونغل ايزوسيل، كاين ريكتونغل ايكولاتيرال وكاين لو ريكتونغل اللي هو ايزوسيل اي ريكتونغل. يعني واخا يكون متساوي الساقين خصنا نفيريفيو واش غيكون قائم بالزاويه ولا ما غيكونش. اذا هنا مثلا هنا راه ايزوسيل حيت ا بي ايكال بي سي كوم اشنو باش غنعرف بلي تريونغلي ريكتونغل ولا لا. غنطبق لو تيوريم دو بيثاغور ريسيبروك. لو تيوريم ريسيبروك دو بيثاغور مبارنة فيثاغورس العكسيه. يعني اطوال ديالها شكون هو بي ا سي او كاري ا سي او كاري ايكال راسين دو 20 او كاري هي 20 اي ونجمع هذوك الجوج الاخرين ا بي او كاري بلس بي سي او كاري ا بي او كاري هي 10 او كاري بلس 10 égale à 20. Donc ABC حيت هادي كتساوي هادو إذن تريونغل ريكتونغل هو قائم الزاوية ومتساوي الساقين et isocèle en. دونك هذا هو ليبوتينوس ديالو AC. Donc en B مثل triangle rectangle et isocèle en B. Donc هنا نتمنى انني زدت فيدكم ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله.